عملنا يا جماعه النهارده عيش الحبه الكامله، عملته في البيت، عجنته. انا ما صورتش العجين بتاعه، العجين بتاعه عادي خالص. اللي هو بنجيب الدقيق اللي هو الاسود ده الفرده، وبنعجنه بخميره، معلقه سكر وشويه ملح صغيرين، وبنعجنه حوالي 10 دقايق لحد ما العجينه تنعم خالص معايا. تمام. وبخبزه بالطريقه ديت تخلي السمك بتاعه كده اهوت. تمام اهو. هنا بقى بنجيب ايه؟ حله تكون، انا بعملها على البوتاجاز، حله او طاسه تكون ايه اللي هي ما بتلزقش وتكون سخنه قوي، بتسخنيها قوي. تمام. حطيناه دقيقه، نقوم رايحين قلبينه الناحيه التانية كده اهو، كده على كل جهه بياخد ايه؟ دقيقتين. تمام. يعني انا قلبته كده وهرجع اقلبه تاني اهوت. تمام. وهرجع تاني اقلبه كده برضو هياخد دقيقتين، واقلبه، بنقلبه حوالي مرتين تلاتة. خلاص. هرجع تاني اقلبه. ده على البوتاجاز اهو يا جماعه. خلاص. هنرجع تاني اقوم رايحه قلبيه كمان مره كده اهوت. تمام. هتشوفوا معايا دلوقتي اللي هو بدأ يتنفخ معايا اهوت. شايفين اهو يا جماعه؟ شايفين؟ شايفين نفخ معايا ازاي اهو؟ شايفين اهو؟ شايفين اهو بيتنفخ معايا اهو. طريقته سهله جدا يا جماعه، بس الحركه اللي انت بتعمليه بتقلبيه على كل جهه دقيقتين كده في الاول هو اللي بيخليه ايه؟ يتنفخ معاكي ويبقى بالمنظر الجميل اللي انت شايفاه ده اهو. هسيبه بقى لما ياخد لون من تحت، وبعدين نقلبه على الجهه التانية ياخد اللون الايه التاني. بنفس الطريقه هخلص الكميه بتاعتك، تحطي الطاسه سخنه جدا، تقلبي مرتين ثلاثه في الاول، وبعدين تسيبيه بيتنفخ معاكي بالطريقه اللي انت شايفاها. شايفين اهوت؟ بياخد اللون بتاعنا، ويبقى كده اجمل عيش اللي هو الحبه الكامله او عيش الرده تعمليه في البيت بالطريقه ديت. مفيش اسهل من كده. هكمل بقى الكميه بتاعتي كلها وارجع اشرب تاني. خلصت العيش. شايفين قرب ازاي اهوت؟ اهوت. شايفين قرب ازاي اهو؟ عملت كميه كويسه. ده بعمل فيه ايه بقى؟ بشيله في الفريزر، وبناكل ايه؟ ده عيش يا جماعه الحبه الكامله. لو عايزين طريقه العجن، هو عجن مفيهوش اي حاجه عادي خالص، بس اهم حاجه انك تنعمي العجينه قوي. لو محتاجين الطريقه انا ممكن انزلها لكم، نزلت لكم بس طريقه الخبيز على طول وشكله. بس لو محتاجين بقى الطريقه بتاعه العجن قولوا لي وانا انزلها لكم. ده حوالي كوبايتين دقيق بس، بيعمل معايا كميه حلوه قوي اهوت. شايفين؟ عامل معايا الكميه دي كلها اهو يا جماعه. هستنى بقى رايكم معايا في التعليقات، واللي جربوا يا ريت يقول لي. ما تنسوش يا جماعه تشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد انا بقدمه.